بيبدأ المسلسل مع هند واختها آية، وبتكون آية الكبيرة وقاعدة بتسرح لهند شعرها، وبنشوف مامتهم وهي معدية من جنبهم وراحة لباباها وهي زعلانة وبتعيط، وبنفهم من هنا ان هند تبقى بنت اختها اللي ماتت، وان ابوها رجع بعد 5 سنين عشان ياخدها، وبتبقى متضايقة جدا لانها مش بتبقى عارفة هتفهم هند ازاي انها مش ابوها وامها الحقيقيين، وبرضه مش قادرة تستوعب انها تمشي وتسيبها عادي كده. وبعد ما يعدي سنين وهند بتكبر بنشوفها وهي قاعدة متوترة في البيت وعمالة ترن على جوزها يوسف ما بيردش عليها، وبتبقى قاعدة تتكلم مع اختها آية، وبيبان من كلامهم قد ايه هي ويوسف بيحبوا بعض جدا. طيارتهم النهارده عشان مسافرين، وبيبقوا عاملين عزومة كده للكل عشان تودعهم، كلهم بيوصلوا ما عدا يوسف، وبتدخل يسرا اخت يوسف، ولما هند بتسألها وبتقول لها ما تعرفيش يوسف فين، بتقول لها ان ما تعرفش عنه حاجة من امبارح. ولما اليوم بيخلص هند بتتوتر اكتر لان يوسف ما بيبقاش موجود ولا حتى بيرد عليها، هو بيقرر كل واحد فيهم ينزل يدور عليه. تنزل هند وبتروح عند المستشفى اللي يوسف شغال فيها، وبتبقى آية اختها قاعدة مستنياها بره، ولكن لما بتخرج من المستشفى بتنده عليها ممرضة وبتقول لها انها عايزة تقول لها حاجة والإدارة محرجة ان محدش يعرفها، وبتقول لها ان الدكتور يوسف اللي هو جوزها ما قدمش استقالته ولا حاجة، هو اتطرد من المستشفى بسبب ان في مريضة قدمت فيه بلاغ ان هو اعتدى عليها، وبقية الممرضات الموجودين في المكان بيقولوا ان هو بيضايقهم وبيتحرش بيهم، وبتبقى هند مش مصدقة الكلام ده، ولكن الممرضة بتأكد لها ان الكلام ده حقيقي، وبتقول لها ان من حقها تعرف الحقيقة، وبتبقى هند مصدومة من اللي بيتقال، وبترجع لاختها العربية وبيروحوا البيت وبيروحوا على بيتها، وبيلاقوا ان الامن بتاع البيت مطلع لها الشنط بتاعتها بره، وبتسأله هو ليه مطلع الشنط، فبيقول لها ان دكتور يوسف جه هنا الصبح ورجع الشقة دي للملك بتاعها الحقيقي، وقال لي اخرج الشنط بره عشان تبقي تيجي تاخديها، وبتبقى هند عقلها هيطير، وبتقول له ان الشقة دي بتاعتهم وان دكتور يوسف هو الملك الحقيقي، لكن الامن اللي اسمه محمد بينكر الكلام ده، وبيقول لها انه مستأجرها من باش مهندس اسمه رؤوف ورجعها ليه تاني، وما ينفعش انها تدخل البيت لانه ما عادش بتاعها، وبيقول لها انها تمشي من هنا عشان ما تسببش مشاكل، فبيحاولوا آية وجوزها يهدوها وبيرجعوا العربية تاني، وبتتكلم وقتها شركة الطيران اللي هم كانوا حاجزين عليها، وبيقولوا لها ان الحجز ده كان حجز مبدئي، وما بتبقاش هند فاهمة حاجة، وبتبعت رسالة ليوسف وبتقول له انه يطمنها اول ما يفتح التليفون عشان هي قلقانة عليه جدا، وبتبقى قاعدة بتعيط في العربية، وبنرجع فلاش باك لورا وهي واقفة معاه، وبيبان ان هي مسانداه كتير عشان يوصل اللي هو وصل له ده، وبنرجع تاني وبنشوف هند وهي في البيت، وبيبقى كلهم متوترين وبيحاولوا يكلموا يسرا اخته، ولكن هي كمان ما بتردش عليهم، وبتدخل هند اوضتها وبتفضل تبعت فويس عشان يرد عليها، وبتقول له ان هي عايزاه يطمنها عليه وانه يفهمها بس ايه اللي حصل، وهي وقتها هتسامحه بس تفهم هو عمل كده ليه. وبعدين بنشوفهم قاعدين بره، وبيجي لسامح اخوها تليفون من الضابط اللي هو كان قايل له يدور على يوسف، وبيرن عليه وبيعرفه ان يوسف سافر امبارح لدبي، الرحله اللي المفروض هو وهند كانوا يطلعوا بيها سوا عشان يستقروا هناك، ولكنه سافر لوحده. تفضل يا عيني هند طول الليل بتعيط وبترن على يسرا، لكن بنشوف يسرا وهي قاعده بتفطر مع جوزها وبنتها وما بيكونش فارق معاها اي حاجه، وبتقول على هند انها بارده وزنانه، وبنفهم ان يسرا وجوزها عارفين يوسف راح فين ولكن عاملين نفسهم انهم ما يعرفوش حاجه. وبعدين هند بترجع فلاش باك لورا وبنشوف يوسف وهو قاعد في العياده وبيعمل شغل ان هو كدكتور اسنان، بعد ما المريضه بتخرج بتدخل هند عليه وبتقول له ان هو كان نفسه يجي له حد من زمان وانها جابت له الحد ده وان هو مشهور جدا، وبيبقى الحد ده احمد فهمي، ومبقاش يوسف مصدق نفسه وبيقول لها انه بيحبها جدا. وبعدين بنشوف هند وهي قاعده ومامتها بتدخل عليها وبتقول لها ان هم عرفوا ان يوسف سافر دبي وما بتبقاش مصدقه وبتنهار في العياط. وفي اليوم التاني بنشوف آية وهي بتفتح الباب وبيكون جاي ظرف الهند من المحضر، ولما اخوها سامح بيفتحه بيلاقي ان يوسف طلع مطلق هند بقاله 10 ايام وانه كان عايش معاها كده في الحرام، وهند يا عيني من كتر الصدمه بيغمى عليها. في الحلقه التانيه بنشوف فلاش باك لهند وهي صغيره وقاعده مع باباها ومرات ابوها، وبتكون عاوزه ترجع لخالتها وجوزها اللي هي بتعتبرهم ابوها وامها. في الواقع بنشوف هند وحسام وهم قاعدين في قسم الشرطه، وبيكون حسام عاوز هند تعمل محضر في جوزها ان هو ضربها وسرقها، وهند ما بتبقاش عايزه تعمل كده ولكن حسام بيجبرها انها تعمل كده. وبنشوف آية وهي بتبعت فويس ليسرا وبتقول لها انهم هيعملوا محضر لاخوها، وقتها يسرا بتتخض وبتروح ترن على يوسف اخوها، ولما يوسف بيرد بيكون بارد جدا وبيقول لها انه ما عملش فيها حاجه غير انه طلقها وان ده من حقه عادي، لكن اخته بتحذره من موضوع القايمه وانه ممكن يعملوا فيه اي حاجه ويسجنوه بيها، لكن يوسف بيتكلم هو واثق من نفسه وبيقول لها
ان هو هيلاقي طريقه عشان يقدر ياخد بيها القايمه من ايديها. وبعدين بنشوف فلاش باك وهي قاعده مع جوزها يوسف، وكان بيقدم ليها هديه وجايب لها البرفان اللي هي بتحبه، وبيبان ان الاتنين بيحبوا بعض جدا. وفي الواقع بنشوف يوسف وهو بيرن على هند، وهند بترد عليه وهي مش مصدقه نفسها، وبتفضل تقول له مكانه فين وان هي عايزه تجيله، لكن يوسف بيقول لها ان مش هينفع تيجي دلوقتي لان هو مسافر بره البلد. وبيقول لها انها ملهاش ذنب في حاجه، وكل اللي عمله ده بسبب اخوها وعيلتها، لان كلهم بيتدخلوا في حياتها. وبتحاول هند تفهمه ان مفيش حد بيتدخل في حياتهم، لكن بيقول لها ان هم دايما بيحاولوا يلووا دراعه بالقايمه، وبيعرفها ان هو اسبوع وهيبعت ياخدها، ولكن مش عاوز حد يعرف ان هو كلمها، وعاوزها انها ترجع تثق فيه تاني. ولكن هند بتقول له اثق فيك ازاي وانت طلقتني؟ فبيقول لها ان الحل الوحيد انهم يبقوا سوا انها تاخد القايمه وتروح تاخد الفلوس اللي مكتوبه فيها وتحطها في البنك. وهند بتقول له انها مش فارق معاها فلوس وانها عاوزه تكون معاه، ولكن يوسف بيرد عليها وبيقول لها ان القايمه مع اهلها وممكن يعملوا بيها محضر ويحبسوه، واكيد انت ما ترضيش ان هم يحبسوه. فبتوافق انها تسمع كلامه. وبعدين بتروح مع يسرا عشان تقول انها اخذت كل الحاجات اللي في القايمه، وبتمضي ان هي متنازله عنه. ولما بتروح هند بتلم هدومها وبتسيب بيت اهلها وبتروح عند يسرا، وبنشوف يسرا وهي واقفه بتكلم يوسف وبتقول ان هم ما اتفقوش على كده وانها مش عاوزاها تدخل بيتها. مجرد ما هند بتوصل عند باب بيت يسرا بتلاقي يوسف باعت لها فويس وبيقول لها ان هو فكر كتير وشايف ان هم فراقهم افضل حل وان هو ما عادش عاوزها. وبتتهبل هند وبتخبط على بيت يسرا كتير ولكن محدش بيفتح. وبتلاقي حسام اخوها باعت لها فويس ان هو مش هيعدي اللي حصل ده على خير. فبتنزل من البيت وهي مش مركزه وزعلانه جدا وما بتبقاش منتبهه للعربيه اللي جايه بسرعه عاليه، فبتعمل حادثه. وبنشوف بعدها حسام وهو رايح لبيت يسرا وبيكون عامل زي المجنون بيدور على هند، ولكن بتقول له انها ما تعرفش عنها حاجه. بعدين بيجي له اتصال ان هند في المستشفى وعملت حادثه، فبيروح كلهم المستشفى. وبنشوف يسرا وهي بتكلم يوسف وبتقول له انها دخلت في غيبوبه وبتتمنى انها تصحى لان لو ما صحتش هم مش هيرحموه. حسام وقتها بيقول لهم في المستشفى ان هو كان عارف حقيقته من الاول لكن كلهم اتخدعوا فيه عشان دكتور. وبنرجع فلاش باك لليوم اللي يوسف كان جاي عشان يتقدم لهند. فهم من وقتها انه حسام ما كانش مرتاح له لانه كان جاي من غير اهله. وبعدين بنشوفهم هم بيرنوا عليه فيديو كول عشان يعتذروا على عدم وجوده، وبيقولوا انهم مرضوش يجوا عشان ما يتحرجوش لان الموضوع كل مره ما بيكملش. وقتها بنشوف ان وش يوسف اتقلب خالص. وبنرجع لهند وهي في المستشفى وبنشوف باباها وهو داخل عليها الاوضه بيعتذر لها وبيقول لها ان هو السبب في كل ده. وبنرجع فلاش باك ليها وهي صغيره وهو بيحاول ياخدها عشان يوديها لمراته التانية غصب عنها. وبعدين بنرجع ليسرا وهي قاعده مع جوزها وجوزها بيقول لها ان انتوا ازاي باردين كده ومفيش في قلوبكم رحمه، وبيسالها لو كانت تعرف اي حاجه عن اللي يوسف عملها وبتحلف له انها ما كانتش تعرف حاجه. لكن هنا بنرجع فلاش باك لورا وهي قاعده مع اخوها يوسف وبتقول له ايه السبب ان انت عاوز تتجوز هند مع ان حاسه ان انت مش بتحبها. فبيرد عليها وبيقول لها ان هو فعلا مش بيحبها وانه هيبقى جواز مصلحه، ان هند متعلقه بيه وعاوزه تهرب من اهلها وهو هيتجوزها عشان يترقى في شغل ويبقى دكتور كبير. بعدين بنشوفه تاني وهو قاعد في العربيه بتاعته وبيكلم الدكتور ومتضايق، وهند بتبقى داخله عليه وجايبه له ورد عشان يدخل بيه على اهلها بحاجه بدل ما هو كل مره بيدخل ومش معاه حاجه. وبيبان على يوسف ان هو طمعان في هند وبيكون عاوز يدخلها على عفش مستعمل وعاوزها تقنع اهلها. وفعلا بتروح لاهلها وبتقول لهم ان هي ويوسف اختاروا العفش، واهلها بيتضايقوا جدا لان كان نفسهم يبقوا معاها في حاجه زي دي، ولكن هي بتقول لهم انهم اختاروه بسرعه. وبتقول لمامتها ما تقولش لاخوها حسام عشان ما يقفش على الموضوع. وبعدين بنرجع لهند وهي قاعده في المستشفى ومره واحده الجهاز بيصفر والدكاتره كلهم بيجروا عشان يلحقوها وبيبقوا اهلها قاعدين بره مش فاهمين اي حاجه لحد ما الدكتور بيخرج وبيطمنهم. وبعدين بنرجع فلاش باك قبل فرح يوسف وهند بيوم، وبيبقى يوسف قاعد في العربيه وبيقول لهند انه عاوزها في موضوع مهم، وبيقول لها ان هو عايز يبدا حياتهم بدايه صح، وان هو كان بيكره مامته عشان كانت بتحب الفلوس اكتر منهم وانها سافرت لباباه عشان خاطر الفلوس، فبيطلب منها انها تسيب شغلها. فهند بتقول له ان ده الوسيله الوحيده اللي بتقدر تصرف بيها على نفسها لانها بتتحرج جدا تطلب فلوس من اي حد. فبيقول لها خلاص لو مش هتوافقي كل واحد فينا يروح لحاله، ولكن هند عشان بتحبه طبعا وافقت على طلبه وسابت شغلها. وبعدين بنشوفهم هم قاعدين مع بعض في الاوضه وبيكون يوسف ماسك شريط منع الحمل وبيتاكد ان هند اخدت البرشامه بتاعتها، وبتقول له هند انها ممكن تنسى وما تاخدهاش وما فيهاش حاجه يعني، ولكن وقتها يوسف بيتوتر وبيقول لها ان مش مسموح لها انها تنساها لان هو مش عايز يخلف خالص. وبنرجع ليوسف وهو بيكلم يسرا عشان يطمن على هند وبتقول له انها لسه ما فاقتش وبيكون عاوزها تفوق عشان الموضوع ده ينتهي ويخلص منه. وبيقفل مع يسرا وبيقول لها لو حصل جديد يبقى عرفيني، وبيرن يحجز في مكان عشان يسهر فيه. وبنرجع
بنرجع لهند وهي نايمه في المستشفى ومامتها قاعده جنبها وما بتكونش عاوزه تسيبها وتمشي، ولكن حسام بيقول لها ان ما ينفعش تقعد معاها اكتر من كده وانها لازم تروح، والممرضين هنا هيهتموا بيها، وبيبقى البيت كله في حاله حزن شديد وبيفضلوا يدعوا لها انها تفوق بالف سلامه. وبعد مرور 4 شهور بنشوف ان يوسف رجع البلد تاني، وفي نفس الوقت هند فاقت من الغيبوبه، والدكتور طمنهم وقال لهم انها هترجع معاهم البيت عادي. وبعدين بنشوف يوسف وهو قاعد مع يسرا اخته، ولما بيجي سيره هند مش بيبقى عايز يتكلم في الموضوع ده وبيسيبها وبيروح العياده بتاعته اللي هند كانت فتحتها له. واول ما بيدخل بيرجع فلاش باك لورا لليوم اللي هند دخلته فيه المكان ده وقالت له ان هي اللي صممت كل حاجه فيه، ووقتها بتعجبه جدا وبقى مبسوط باللي هي عملته وبيبين لها ان هو بيحبها فعلا. وبعدين في نفس الفلاش باك بنشوف هند وهي قاعده مع اهلها في البيت وبتكون مستعجله جدا عشان عايزه تمشي، وعماله تقول لمامتها انها ترن على حسام يجي عشان لازم تروح قبل ما يوسف يخلص شغله، وبيبقوا مستغربين ان هي مظبطه كل حاجه على مواعيد يوسف. ولما حسام بيدخل بيبتدي ان هو يزعق في هند وبيقول لها انت ليه سحبتي كل ورثك اللي في البنك، وبيعاتبها ان هي سحبته عشان تعمل ليوسف العياده بتاعته. فبترد عليه هند وبتقول له ان ده جوزها وان مفيش فرق بين فلوسه وفلوسها، ولكن كل الموجودين مش بيبقوا مقتنعين وبيهجموا على هند بكلام يزعلها وبيقولوا لها ان اللي عملته ده يبقى غلط لان كده ما عادش حيلتها حاجه تتسند عليها. وبعدين بنشوف هند وهي قاعده في اوضتها، ولما بتفتح تليفونها بتفهم ان يوسف نزل مصر، فبتقوم تلبس وبتخرج لاهلها وبتقول لهم انها هتنزل تقابل اصحابها، وبتروح تقعد قدام العياده بتاعته وبتمشي وراه بالعربيه عشان تراقبه، وبتلاقي ان هو عايش عادي وجاب عربيه جديده وشقه جديده والحياه زي الفل، وما قدرتش انها تواجهه. فبترجع بيتها تاني وبتدخل ايه تطمن عليها، فبتقول لها انها شافت يوسف وانه نزل مصر بس ما قدرتش تكلمه وكان نفسها تفهم هو ليه عمل فيها كده، ولكن ايه بتقول لها ان هو اللي مش انسان كويس وما كانش يستاهل وانها لو واجهته مش هترتاح برضه. ولكن هند تاني يوم بتنزل وبتروح له العياده وهو بيشوفها، واول ما بيشوفها بيبتدي يقول لها ان هي وحشته جدا وانه كان بيدور عليها وكان متاكد انها هتجيله، لكن هند بتكون زعلانه منه وبتقول له هو ليه عمل فيها كده، فبيقول لها اي كدبه وخلاص وان هو غلطان وعاوز يرجع لها والاسطوانه دي، وهو بيفضل يقنعها ان هم يتجوزوا تاني من ورا اهلها. ولكن قبل ما هند توافق بيدخل عليها حسام اخوها وايمان وبيهجم على يوسف وبيضربه، لكن هند وقتها بتتعصب على حسام وبتطرده بره المكان وبتقول له يبعد عن حياتها. وفعلا سامح بيسيبها وبيخرج وبترجع ليوسف تاني اللي داخل الاوضه وقفل على نفسه، تبدا تخبط على الباب وتقول له انه يسامحها وانها ما عادتش هتخلي حد يأذيه تاني. ولكن يوسف بيطلع متعصب وبيمسك ايد هند وبيطردها بره المكان وبيقول لها انه مش عايز يشوف وشها هنا تاني، وبتفضل هند واقفه ورا الباب عماله بتعيط وبتترجاه يسامحها وبتقول له انها موافقه على كل حاجه بس المهم انهم يرجعوا تاني. وبترجع هند بسرعه على البيت وبتتعصب على كل الموجودين وبتقول له حسام ان هو اللي دمر حياتها ويا ريت يبعد عنها، تقول لهم انها هتلم شنطه هدومها وترجع لجوزها تاني، فكلهم بيبقوا قاعدين قلقانين عليها جدا. وبنرجع فلاش باك ليوم الفرح وبيبقى حسام داخل عليهم وبيقول لهند انا سمعت ان يوسف خلاكي تقعدي من الشغل، فبتقول له هند انها عايزه تقعد بمزاجها، فحسام وقتها بيقول لها ان ده مش هيحصل وان هيتكتب في القايمه انها تفضل شغاله. وبعدين بنرجع لهند وهي رايحه عند بيت يوسف، ولما بتخبط الباب بتفتح لها واحده اسمها رشا وبتقول لها ان تبقى مرات يوسف وبيبقى باين عليها انها خليجيه. ولما بتدخل هند البيت يوسف بيشوفها وبيقول لها وانت ايه اللي جابك هنا، فهند بتبقى مصدومه وبتقول له هي دي تبقى مين، فبيقول لها ان هو اتجوزها بعد ما طلقها، فبتقول له هند انت عملت فيها كده ليه، فبيرد عليها يوسف بكل براءه وبيقول لها عشان ما حبتكيش، فبتقول له امال ازاي كنت عايز ترجع لي من شويه، قال لها ان هو كان عامل كل ده عشان هي صعبت عليه بس مش اكتر. فبترد عليه هند وبتقول له انه انسان جبان عشان ما كانش عنده الجراءه انه يطلقها في وشها، وبتحلف له انها مش هتسيبه في حاله وبتسيبه وتمشي، وبتبقى قاعده في عربيتها بتعيط. وبترجع فلاش باك وهي قاعده في عياده يوسف بتعمل شغل كده على الكمبيوتر، وبتشوف رشا دي وهي خارجه من العياده عنده وبتشوف يوسف بعدها خارج وراها، واما بتساله مين دي بيقول لها ان واحده بتجيله في العياده وانها بتقعد تقول له كلام غريب زي ان هي هتديله كل حاجه بس يتجوزها، وبيقعدوا يهزروا سوا وكده. بعدين بترجع هند بيتها تاني واهلها مش بيرضوا يتكلموا معاها ومحدش عاوز يضايقها، وبعدين بتقرر انها تروح لدكتور نفسي وبتبدا تتكلم عن حياتها واللي حصل لها، والدكتور بيوعدها انه هيفضل جنبها لحد ما تبقى احسن. وبعد مرور 6 شهور بنشوف هند وهي قاعده في كافيه مع واحد صاحبها ما شافتهوش من 3 سنين، وبيبقى مبسوط جدا انها رجعت تاني وبيقول لها انها من ساعه ما يوسف دخل حياتها وهي بعدت عنهم خالص. هند بتقول له انها دلوقتي فاقت خلاص وهتعمل اللي يريحها وبس، بتقول له انها عايزه تطلب منه طلب صغير. وبعد كده بنشوف في العياده الشرطه وهي داخله عياده يوسف عشان تقبض عليه بسبب التهرب الضريبي، وبعدها في النيابه بيعرف يوسف ان هو متهم بقضيه تحرش، ولكن وكيل النيابه بيقول له ان في بلاغات كتير ضده غير طبعا طرده من المستشفى لان الممرضات هناك قالوا ان هو كان بيتحرش بيهم. وبعد كده بنشوف هند وهي قاعده مع طاهر
طاهر وبتقول له انها لسه مخلصه كورس التصوير اللي هي كان نفسها تاخده من زمان، وبتساله عن وضع يوسف، فبيقول لها ان هو اتقبض عليه بتهمه التحرش، ده غير طبعا تهمه التهرب الضريبي اللي هو لسه هيرفعها عليه. وبعدين بتيجي بنت كانت بتكشف عند يوسف وبتقول لهند ان هي كمان هترفع عليه قضيه بسبب ان هو حط لها مواد مش كويسه وبوظت لها اسنانها. وبعدين بنشوف حسن هو بيزعق على يسرا عشان ما عادش عاوزها تروح لاخوها، وبيقول لها ان هو فضحنا وعرنا قدام الناس، ولكن يسرا بتقول له ان كل اللي طلع على اخويا دي اشاعات، وان هو دكتور قال ايه يعني محترم، ولكن الخناقه بتطول ما بينهم لان هو بيتكلم جد ومش عاوزها تروح. وبعدين بنشوف يوسف وهو قاعد مع مراته الجديده رشا واللي بتساله عن الاتهامات المتوجهه ليه في الفتره الاخيره، ولكن يوسف بيقول لها ان كل ده يعني كذب ومش عايزها تصدق الكلام الفارغ ده. فرشا مش بتصدق وبتقول له انها من عيله كبيره ومش حته عيل زيه اللي هيبوظ لها سمعتها. وفي الوقت ده بيرن جرس الباب، ولما يوسف بيقوم يفتح بيلاقي ان المحامي بتاعه جاي وبيقول له ان وضعه بقى صعب جدا لان قضيه التهرب الضريبي اتفتحت ولازم يدفع او يتسجن. ولما بيساله المبلغ كام بيقول له ان المبلغ كبير جدا، وبتنزل وقتها رشا وبتقول له ان هو يفتح السوشيال ميديا بسرعه لان كلها بقت بتتكلم عليه. ووقتها بنشوف هند واختها وهم قاعدين وبتبقى ايه فرحانه جدا عشان يوسف اتفضح، وبتتفاجئ وقتها ان كل اللي يوسف بيعيشه ده بسبب هند اختها، وان هند قررت تفوق وتنتقم منه على كل حاجه عملها فيها. وبعدين بنشوف ان هند فاقت لنفسها وبدات انها تتحسن في كورس التصوير اللي هي بتاخده. وعلى الجانب الاخر بنشوف ان يوسف عيادته اتقفلت واتمسح اسمه من قائمه الاطباء. وبعدين بنشوف رشا وهي بتلم كل هدومها وعايزه ترجع لبلدها، وقتها يوسف بيترجاها ان هي ما تسيبهوش، ولكن رشا بتفضل مصممه على كلامها وبتقول له ان هو يطلعها او انها تخلعه لانها فاهمه العيبه دي كويس ومهاش هند الضعيفه عشان تصدقه. وبعدين بنشوف هند وهي واقفه مع اخوها حسام وبتعتذر له على اللي عملته الفتره الاخيره، وبتقول له انها دلوقتي فاقت وفاهمه هي بتعمل ايه وبترجع حقها من يوسف. وبنشوف يوسف وهو واقف قدام الفيلا بتاعته وبنعرف ان هم حجزوا على كل ممتلكاته، واخته واقفه جنبه بتحاول تهون عليه، وبيقول لها يوسف ان هو مضطر يقعد معاه كام يوم لحد ما يشوف هيعمل ايه. وبعدين بنشوف هند وهي رايحه لباباها وبتبقى داخله وهي زعلانه جدا وبتساله هو ليه ما كانش حنين عليها زي بقيه الابهات، وليه لما مامتها ماتت هو ما خدهاش عشان تعيش معاه. فبيقول لها باباها ان هو ما كانش هيقدر يربيها لوحده عشان كده بعتها لخالتها تربيها، لما اخدها عشان تعيش معاه ما قدرش ان هو ياخد باله منه. ولكن هند بتقول له ان هو اخدها عشان ياخد ورثها من مامتها، ولما ما عرفش ياخده رجعها لخالتها تاني. بتقول له ان سبب اللي هي وصلت له ده بسبب اللي هو عمله فيها زمان. رد عليها باباها وهو زعلان وبيقول لها ايه الحاجه اللي ممكن اعملها لك دلوقتي عشان تسامحيني. وبتقول له هند انها مش جايه هنا عشان تعاتبه وانها جايه تقول له اللي مزعلها وبس. ولما بتخلص كلامها بتسيبه وتمشي. وبنشوف يسرا وحسن وبيكون حسن عاوز يسيب البيت ويمشي لان مش حابب وجود يوسف معاهم ومش واخد راحته في البيت. بتقول له يسرا وهي كمان متضايقه جدا وما عادش عندها طاقه لوجوده وهتحاول انها تتكلم معاه. وبتروح يسرا عشان تحاول تبين ليوسف ان هو لازم يسيب البيت ويمشي عشان يشوف حياته. وفي الوقت ده بنلاقي هند داخله على يسرا البيت وبتبص ليوسف بنظره انتصار كده، وبيبقى يوسف فاهم ان هي جايه هنا عشان تشمت فيه، وبيقول لها يوسف ان محدش يقدر لحد الان يكسر عينه. فبترد عليه هند وبتقول له انه مش فارق معاها اصلا وانها عرفت تاخد حقها منه. وبيتصدم يوسف لما بيعرف ان هند هي سبب كل المرمطه اللي هو فيها دي، وبتديله ظهرها وبتمشي وهي واثقه في نفسها على القوه اللي وصلت ليها. وبتروح بيتها وبيكونوا عاملين لها احتفال بسبب ان هي اخدت جايزه احسن صوره في الكورس بتاعها، وبيكونوا كلهم موجودين حواليها حتى طه، بيبقوا مبسوطين بيها جدا وجايبين ليها الكاميرا اللي كان نفسها فيها. ووقتها هند بتبقى واقفه معاهم ومبسوطه على لمه العيله حواليها وبتفهم قيمتهم كويس. وكده يبقى المسلسل خلص. ما تنسوش تعملوا سبسكرايب للقناه ولايك وكومنت لو عجبكم. سلام.